وهذه 45، هذه حي اولاد عبد الله بحيرة الطيور. شوفوا يا خاوتي، شوفوا والله كارثة كارثة. هذه راهي الصباح يا خاوتي، الصباح هذه. شوفوا يا خاوتي، شوفوا خاوتي، شوفوا شوفوا خاوتي، هذه الصباح هذه. زيد شوفوا معايا برا، هاي برا خاوتي، هاي برا خاوتي، ها برا راهي خلاص، راهي كارثة، راهي كارثة خلاص برا. شوفوا يا خاوتي، شوفوا شوفوا راهي كارثة برا، برا راهي كارثة خلاص. شوفوا يا خاوتي، شوفوا شوفوا شوفوا، راحت ولاد عبد الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.